اجي فيها شويه. السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ اموركم طيبه؟ اش كتعاودوا البنات؟ حنا اليوم غادي نمشيو لكازا يا اختي. هادشي اللي كاين. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ شي جوج فيديوهات درت ما قلتش لكم ما حييتكمش. كديري؟ لاباس عليكم بنات؟ نسيت ما كانتي داك النهار فاش كنت جايه، نسيتها في ماكدو وما كانتي شاريها غالية البنات وحق الله. غنمشي نشوف، كانت باقا في الرزق غنلقاها، ما كانتش باقا في الرزق ما غنلقاهاش. تحياتي لكم. عندنا دابا شادين طريق الكازا وهادشي اللي كاين. الله يوصلنا على خير، يوصل موالين الدار على خير، يوصل اللي سبقونا على خير. تحياتي لكم البنات، الله يوصلنا كاملين على خير يا ربي، توصلنا كاملين على خير. مراكش زوينة البنات، ما سخيناش به والله، ما سخينا بمراكش والله الا مراكش ما سخيناش به صراحه. مراكش زوين كيحمق، ما سخيناش به. صافي دابا حنا شادين الطريق البنات، يلاه خرجنا غير دابا. هادشي اللي كاين. مراكش زوين والله العظيم، ما سخيتش انا بعدا، انا ما سخيتش. تحياتي لكم، نرجع معاكم. صافي البنات حنا خارجين دابا، حنا يلاه خرجنا من الدار. هاد البلاصة اللي كاينين فيها هما زوينه، كاين حتى القصر ديال سيدنا والقصر ديال لاله خديجة حداهم فين ساكنين حنايا، فين كاين زعما الخدمه. ها انتم البنات شوفوا الطريق كتحمق، كتعجبني هاد الطريق. هادي هي الدخلة ديال الدار. نشوف واش نلقاها ولا ما نلقاها. كانت في الرزق غادي تلقى، ما كانش في الرزق اللي داها بصحته. ايوا الا كان شي واحد كيخاف سيدي ربي وما كيبغيش ديال الناس راه غيعطيها للموالين ماكدو، يقول لهم راه شي واحد نساها. ما كانش راه صافي. غنسول حيت السيد اللي معايا ما يمكنلوش، راه كيتسناني في الشارع. غادي نشوف ونرجع. البنات واخيرا لقيت مكانتي. قالت لي عرفتي شنو قالت لي البنات؟ قالت لي شنو السميه، عطيتها السمية وهي تقول لي وريني المكانة ديالك. قالت لي حيت عندنا بزاف د المواكن ناسينهم مواليهم، صحاب لي غير انا اللي نسيت. قالت لي عندنا بزاف د المواكن ناسينهم مواليهم. وريتها واحد الفيديو في التيك توك، بقيت نقلب والحمد لله فلوس الحلال ما كيمشيوش يا اختي. يا شحال فرحت والله البنات. شاريها غالية هذه راه من ال original ماشي دوك ال imitation. وشحال فرحت البنات. ها هي ما كانت خديتها، هي شفتوها، ها هي لقيتها. باقي فيها الرزق، فلوس الحلال ما كيمشيوش والله. الا عندي واخداها دابا شي 8 سنين باش واخداها والله العظيم، وربي يشهد عليا تقريبا شي 8 سنين وهي عندي. وشتيهم راه original ماشي من هذوك ال imitation، هذه زعما من ال vrai. عرفتي فرحت بالفرحه ديالي، درت نضاضري فوق راسي والسيد اللي معايا خدام معايا مسكين قلت ليه رجع رجع نسيت نضاضري، وبقيت ناكل نلقى نضاضري فوق راسي. تحياتي لكم. البنات يلا وصلنا دابا، وصلنا ماشي دابا، وصلنا تقريبا معاش، وصلنا مع 5، كنا مع 5 كنا في كازا. كان مراكش زوين وما سخيناش صراحة والله، ما سخيت نجي والله ما سخيت. عجبني مراكش، عجبني مراكش وعجبني داك الخريج ديال كل ليل كل ليلة، كان زوين بزاف مراكش. وشفت عائلتي الحمد لله، شفت جده، شفت خالاتي، زعما الحمد لله والله فرحت. هاد المشية اللي مشيت فيها فرحت فيها بزاف والله. هادشي اللي كاين البنات. المهم نوريكم ال sac اللي شريت للوالده، نوريكم البلغه اللي شريت لمريم، خليكم معايا البنات. شوفوا ال sac اللي شريت للوالده. ها انتو يا اختي تهليت فيها، ال sac très à la mode. ها انت امي sac مشيك، تقطعي بالصحة والراحة ان شاء الله، ونعاود نشري لك ان شاء الله، نشري لك Hermès باذن الله. درتي دير 10 المليون. الوالدين يستاهلوا الملاير البنات والله، الله يخلي لكم والديكم البنات. وهذا اللي الشربيل ديال مريم البنات، ها هو هذا ديال مريم. هادشي ما بغيتش البنات نحطو تما حيت قيستو في الارض، ما بغيتش نحطو فوق الفراش، لهذا حطيته في الارض كنصور لكم. عرفتي بيتي كله مقلوب ساهل على حتى الغدا عاد غنسيقوا البيوت ديالنا انا والبنات، كل وحده نتعاونوا على هنا لتحت نسيقوا، حيت حنا لتحت ديالنا نتعاونوا عليه ونسيقوا، كل وحده تسيق بيتها ونتعاونوا عليه ونحكوا هنا الدنيا مزيان، حيت تقريبا شي 12 يوم حنا في مراكش ولا ما عرفت 14 يوم حنا في مراكش. الدنيا مكرفصه شوية. هادشي اللي كاين البنات. خويا اختي اول ليلة كنتي كتشوفني اول مرة ما تنساش تخلي لي واحد like وواحد ال commentaire، اكيد اللي عجبك الفيديو. الله يسهل عليكم الخوت. اللي كنتي اول مرة كتشوفني طاح الفيديو في طاح الفيديو ديالي في يدك، ما تنساش تخلي لي واحد الاعجاب وواحد like، واحد التشجيع. الله يجزيكم بالخير الخوت، شوية ديال التشجيع، الله يسهل امركم. هادشي محسوبة لكم في الميزان، والله اللي تعاون معايا محسوبة لي في الميزان، والله العظيم. زعما انا باغا نخدم على اليوتيوب وكلشي، ولكن ما يمكنليش، حيت اليوتيوب انا نخدم عليه وباقي ما كناخذ منه حتى شي حاجة. انا خدمتي اللي كنعيشه منها، خدمتي اللي كنصرف منها، خدمتي اللي موفره ليا الحمد لله كلشي. يعني لهذا عندي الاولوية في الخدمة ديالي. mais اليوتيوب وقت ما جا، راه الا كان عندي فيه رزق، ربي مخبع عليا الرزق ديالي فيه، اكيد راه مخبع، وغتجي واحد الوقت ان شاء الله ونبدا lancer فيديوهات فيديوهات فيديوهات. هادشي اللي كاين، حيت انا بنات ما نقدرش اليوتيوب الناس اللي جالسين موفر لهم كلشي، هادوك هما اللي كيخدموا على القنوات. كتلقاها كل نهار كت lancer فيديو، ولا كل نهار ولا يومين ولا 3 ايام في السيمانة كت lancer فيديو. ماشي بحالي انا مسكينه، انا الخدمة ديالي هي اللي منين كنعيش الخوت، انا خدمتي منين كنعيش. ما نقدرش انا نتبع اليوتيوب ونعس في الزنقه، راه ما يمكنش. اليوتيوب كيبغي الصبر الطويل، خصك تصبر عاد باش تقدر مع الوقت ت lancer، يعرفوك الناس. هادشي اللي كاين، وكاين اللي كيصبر وكاين اللي كيبدا في هادشي وكيخرج. هاد المواقع ديال التواصل الاجتماعي كتبغي الصبر، ويكون عندك صبر سيدنا ايوب الا بغيتي ت lancer وتصبر. هادشي اللي كاين. تحياتي لكم، ونتلاقى معكم في فيديو اخر باذن الله.